رحمن الرحيم يا رجاء يا من يا دوا يا شفاء يا كفا كفان يا غفور يا غفور يا غفور كل خاطئة أو يا باسن يا الله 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 يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا غفور يا غفور يا غفور يا كريم يا كريم يا كريم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك والقدوس السلام والمؤمن والمهيمن والعزيز والجبار والمتكبر الخالق والباري والمصور والغفار والقهار والوهاب الرزاق والفتاح والعليم والقابض والباسط والحافظ والرافع والمعز والمذل السميع والبصير والحكم والعدل واللطيف والخبير والحليم والعظيم الغفور والشاكر والولي المتعالي البر والتواب والمنعم والمنتقم والعفو والرافع المقسط والضر والنافع والنور والهادي البادي الباقي والرسول الرشيد والصبر والصدق والستر يا جل جلاله والإكرام يا مالك الملك يا الله رحم করো বালা মুসিবত দূর করো মুশকিল আসান করো হে আল্লাহ বাংলাদেশকে হেফাজত করো।